لبيك اللهم لبيك. يا كعبة الله لم نهجرك من ملل، لكنه قدر نرضى به قدرا. غدا تطوف بك الأجساد من وله، تقبل الركن والأستار والحجرا. لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. الحج ترك الديار وفراق الأهل وقصد الكريم وتذكر الرحيل والقدوم على بيت المنعم الجليل. الحج منازلة إبليس وإرغام الطاغوت واجتماع الأمة وتجديد العهد والاتفاق على الميثاق. الإحرام طرح الزينة وارتداء الكفن والتهيؤ للموت وإظهار المسكنة، توحيد الزي، بياض اللباس والمنهج، شعث الخدمة، غبار المشقة والتضحية، ظمأ الكبد لماء الحوض، واشتياق القلب لمعاهد الوحي. بلاد بها عق الزمان تميمتي، وأول أرض مس جلدي ترابها. ريح الحجاز بحق من أنشاك، رد السلام وحي من حياك. هبي عسى وجدي يخف وتنطفي، نيران أشواقي ببرد هواك. يا ريح لولا أن فيك بقية من طيب مكة، مت قبل لقاك. التلبية نشيد الأحرار وأرجوزة الموسم وحداء الرحلة، إنه هتاف الخالدين، تصميم على المواصلة وتجديد للنشاط، أذان للدهر، إعلان لانتصار الحق على الباطل. الطواف دوران حول الرمز الخالد والمثل الحية، إنه استجداء ملح منا للكريم جل في علاه، تكرار للطلب والتفات إلى بيت الجواد المنان. إن الطواف قصد لبيت الله وهجر لبيوت ما سواه، سؤال للضيافة ولسان الحال ينادي، كلت المطايا وكسلت الرواحل وضعفت الأبدان وتعبت الأقدام، وجئنا ببضاعة مزجاه، فأوف لنا الكيل وتصدق علينا يا كريم. البيت هنا والأمن هنا، والسعد يطل بمرآك. تيهي يا مكة وافتخري، من أهل للفخر سواك. هنا قبلة الكون قلب المدى، ومنحة خالقنا الواهب. هنا واحة الأمن نبراسه، هنا مأمن الخائف الهارب. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك